خوتي اللي عنده سؤال على اوكرانيا وحاب يسقسي عليها وكيف يجي ليها، كيف المعيشة هنا، سقسينا ونجاوبكم. وعلى هذا الغبن وعلى message ما يوصلونيش. اذا كان خوتي راكم تبعتوا في les messages ما يخرجوليش les messages تاعكم. خوتي اللي كان نتوما تبعتوا في les messages ما همش يخرجوا لي. نعطيكم كيف نبداو هذا. المهم نبداو la démarche. اوكرانيا هنا بلاد مليحة، مش ما مليحاش، المعيشة طايحة، بلاد مليحة بزاف بزاف، عبادها متربيين، المعيشة فيها طايحة. انيس سنتين. واش حاب كاين هنايا؟ قداش نتيب؟ واش حاب راك، واش راك حاب تجي دير هنا؟ تجي قرايه ولا تجي سياحة ولا تجي خدمة؟ تجي تقرا. القراية مليحة هنا، القراية تبدا ب invitation، ديروا لك invitation من الجامعة، شوفوا الجامعة اللي راك حاب تقرا فيها، la spécialité اللي حابها، نديروا لك invitation منها. من بعد كي توصلك l'invitation هادو توجد ال dossier تاعك وتبعت تدفع l'invitation مع ال dossier تاعك، القبول تاع الجامعة l'invitation هادي. Oui اني بعثت لك normalement في فيسبوك تا اني سنتان، اني بعثت لك normalement في فيسبوك parce que la fois passée حكيت معاه، حكيت بعدا كيما درت live la fois passée، اني بعثتك، اني كونتاكتيتك في فيسبوك. شوف la boîte برك تاعك تاع les messages، اني تلقاني بعثتك. سلام. T'es pas reçu. Essayez cherchez دوك اني نبعث لك هنا فيسبوك دقيقة برك. ميدو بنجاما، شوف هذا فيسبوك تاعي ميدو، ماشي هكذا، راني غلطت فيه، سامحني دقيقة برك. علاه راسلني على الخاص وراح نمشي معك بربي ان شاء الله étape par étape ونجاوبك على الاسئلة تاعك الكل. كما قلت لكم خوتي اللي يحتاج يسقسي حاجة عليها، على اوكرانيا، المعيشة هنا كيفاه، ال salaire تاعها، est-ce que كاينه خدمة، est-ce que ما كاينش، حاب يسقسي هنا وعنده انت وراه intéressé باوكرانيا، اني بربي هنا جاوبكم على الاسئلة تاعكم. Conditions de vie chères? Non, les conditions de vie ما همش غاليين. Par mois تقدر تصرف 100 maximum هادي تاع تصرف وتخرج تاكل برا chaque jour، تاكل برا و تاكل في KFC ماكدونالد chaque jour، عندك 150 200 maximum euros شهر. بصح est-ce que تاكل في الدار وما تما تكون حاكم يدك شوية، تصرف حتى 100 اورو في الشهر، 190 اورو تكفيك في الشهر، تكون حاكم يدك، تاكل الماكلة تاع الدار، طيب انت وتاكل، تاكل دجاج، تاكل اللحم، تاكل كلش. ماكله الطياب تاع الدار يجي طايح. وزيد القرايه هنا، كي انت مادامك جاي تقرا، القرايه طايحه في l'Europe كامله هي اوكرانيا. هنا الجامعه تاعها مقبولين international. ميرسي سامي زيدان، الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. انا مليحه مليحه بزاف القرايه اوكرانيا هنا، surtout كي يكون الانسان حاب يقرا ويكون sérieux، ماشي تما يجي هنا يقرا من بعد يدورها جاحه هذيك ما تخرجش الطريق. est-ce que يجي هنا ويقرا sérieux، مليحه بزاف القرايه sérieux هنا. يعني اللي يجي يقرا هنا ويحبس القرايه ويدورها خدمه، من بعد تروح من يدو القرايه، من بعد تفضلوا هنا الاقامه. بوزيد как дела bien حكمه، كيف هذوك الزوج ما قلتليش عليهم؟ ما بعثولكش اوراق هذوك؟ ما ديرونجيش. ما ديرونجيش. هذا بوزيد خويا. السلام عليكم. يا زيد انا برك نقول له بوزيد. كيف؟ والله هذا وين واسمو؟ شوف بعثهم لي برك الاوراق هذوك انا نوجدهم لك. شوف مازال ما قراش ال message. شوف هيا نيست pas envoyé. قلت له الصبح هذا، قلت له بعث لي message مازال ما بعثهمش. كي بعثهم بالك غدوه ان شاء الله نجي لك. ها هي مريقله مريقله. انت ما راك نعم راك تخدم وحدي. ماش بطرانه ولا ما ها؟ ماش بطرانه. غدوه نحكي. والله والله ما ماشي معاهم خلاص هذولا. كيفاه؟ ما مع direct. فداخل. الداخل. والله ان شاء الله. سامحني دقيقه برك اخويا. غدوه ان شاء الله. هيا مريقله. هيا هيا اخويا، هكذا تهلا لي في روحك. C'est pour nous raconter ton parcours là-bas. هنا يا خويا، هنا كيما جيت في الاول، c'est vrai في الاول تجيك صعيبه، surtout la langue هنا russe و صعيبه صعيبه في الاول تجيك. هي الحاجه اللي صعيبه بكل la langue russe. تقراها العام الاول تاعك تقرا فيه la langue، يسميوها هادي la podfak. Podfak هذا l'année préparatoire كيما نقولوها حنا. تجي تقرا la langue الاولى، الله يحفظك يا عز الدين، تقرا l'année الاولى الروسيه، après ça كي تفضها يجي طايحه moins cher الروسيه العام الاول، تجي moins cher خلاص، تجي واحد 1600 1700 maximum. تعلم اللغه تاعك، من بعد deuxième année تخير la spécialité. وهنا كي يكون الانسان يعرف la langue يعيش ولا يعيش كما يحب. Surtout هنا الشعب مليح، الشعب ما تضيعش في وسطو. لا ما كانش حرب، أنا ساكن هنا في كييف. الحرب كاينه غير عند العرب، الله يضحكوا علينا برك في التلفزيون هادي تاع كاينه حرب في كييف وكاينه حرب في فرنسا، صبروا فينا. كما قلت لك مليحه، انا ما مليحه بزاف بزاف. واحد انسان sérieux مليحه ليه بزاف بزاف، بصح انسان شويه ماشي sérieux وما حاكمش يدو يجيه هنا يجيه. ما الانسان لازم يدير زاده في بالو ال plaisir تاعو اللي جاي يديرو هنا، ال but تاعو. على حساب spécialité خويا الى 10 la spécialité، كل spécialité تفرق la somme تاعها. انت واش من spécialité حاب تقراها؟ Comptabilité تجيك طايحه هنا، تجي واحد 1900 2000. هاي الجامعه تاعها بعدا هنا برك. راني حداها. نقرا mécanique aviation، هندسة طيران. Comptabilité كما قلت لك تجي واحد 1900 2000. هاني بعت الفيسبوك تاعي تما ولا راسل الصفحه، بعت message الصفحه، راح نعطيك كل شيء، كل les étapes الكل. La langue تقراها العام الاول، année préparatoire تقرا فيها la langue. من بعد كي تفض la langue العام الاول تقرا العام الثاني la spécialité، ما تقدرش تقرا direct la spécialité. وتحب تقرا ب la langue anglais normal تقراها en anglais، mais تجيك زايدة شويه، تجي différence تاع 500 اورو 600 اورو. طالب جامعي. ديت الباك وطلعت انا. اها القل. مدينة القل إلا راك تسمع بها. الخدمة يا هنا، أو درت des vidéos live من قبل. الخدمة هنا فيها وعليها. الخدمة المليحة هنا تخدم في الشاورمات، ما كاين الناس تاكل هنا، الشعب ياكل هنا، الشعب تاع كرشو ما عندهمش يطيبوا في الدار هنا الشعب تاع كرشو ياكل برا، ياكل partout، ياكل في اي وقت. كاين زاده في حوان تاع القش. ميرسي خويا الله يحفظك. قل سكيكدا oui. القل 21 et demi، 21:30، ولاية 21:30. ايوا انا من الاول جا، انا d'origine بعدها من الاول جا. يا ديس de rien خويا والله، avec plaisir. رياض انا خميون هادي نعرفها، واد زهور قنواع. بارك الله فيك اياد خويا. كما قلت لكم خاوتي، اللي يحب معلومة عليها، اللي يحب يسقسي على اوكرانيا هادي، تلفت له في حاجة ما فهمش حاجة عليها، ما حاب يعرف كيف ال départ، كيف واش يدير في ال départ، واش لازم واش ما لازمش، بربي ان شاء الله هنا وهنا ونوقفوا معكم للاخر حتى تحطوا رجليكم هنا بربي ان شاء الله. خوتي اللي ربي يعيشكم، الا كان تقدروا بارطاجيو الفيديو هذا مع صحابكم، ديروا له partage باش كاين ناس حابين هكذا يديو معلومات، راهم يلاحظوا على معلومات وما لقاوهمش، ماذا بيا ونبروفيتيو l'occasion باش الناس الكل تشوف. يا خويا انا قلت لك فيها، كي عود تخمامك في الحاجة هذه اولا بغا في الجزائر تلقاها منتشرة، بصح كي تعود انت جاي هنا دير ال but نتاعك جاي تقرا، ولا بغا منتشرة ولا بغا قدامك تقول ما كانش، تسمى هذه تولي ال but نتاعك واش كاين في راسك. يقولوا هكا الناس لهنا جاو لهنا وفي راسهم غير الهدف هذا، بصح كي كل انسان جاي وداير but في راسو قرايه. والله لا بغى قدامك كي تسقسيه تقول له كاين، يقول لك ما كانش الحاجة هذه. Contactez la page frère رياض رياض، بعت message la page برك هذه واني راح نرد عليك بربي ان شاء الله.